Restaurant كناكلو، وقبل ما نجي صراحة انا كانوا déjà الدراري سبقوني، صحابي. والله دخلت، هو كيعرفوني ما كنشربش، donc صيفطوا لي كوكتيل. هذاك الكوكتيل انا ما طلبتوش وجاني، فكنشرب ب la paille. ب la paille. الشربه الاولى كنحس، قلت راه يمكن les glaçons ولا شي حاجه. كنجبد هكا تا كنلقى الزاج، كنقلب فمي مزيان، عاوتاني كنلقى الزاج مفرتت مفرتت. انا كنعرف les cocktails كيتقادوا في واحد ال shaker ديال l'inox. يعني ما يمكنش تقول لي حيت ما يمكنش تقول لي oui، ولكن تنجلس مع نفسي تنقول شكون غيصفيها ليا وعلاش غيبغي يصفيها ليا؟ شنو الاستفادة عندك؟ واخا، والشعر اللي لقيتي في العسل؟ هذيك اللي ما تفهم، اقسم بالله ما تفهمت ليش، اقسم بالله باقي ما لحد الان ما عرفتش.